السلام عليكم ورحمة الله، كيف حالكم يا جماعة؟ رجعت لكم مقطع جديد. في هذا الفيديو راح اقرا قصصكم اللي في الديسكورد، فشكرا لكل واحد كتب قصته، مرة متحمس اني اقراها، واكيد في كثيرة محرجة وتفشل، فاذا كان عندك قصة تفشل ولا حاجة ادخل الديسكورد واكتب قصتك عشان نقراها المرة الجاية. بس قبل ما نبدأ تعرفون ان اليوم الوطني قرب، فنون قررت انها تحتفل معانا بقسم كامل خاص لليوم الوطني. الاعلام بعنوان خضرها مع نون. تبغى اعلام لليوم الوطني؟ موجود اعلام، كابات، شالات، لوحات، حتى تيشيرتات مناسبة لكل الاعمار، وفي حتى يا رجل روج اخضر يا اليوم الوطني. تبغى جوالك يطقم معاك؟ نون تقول لك تفضل خذ لك كفر لليوم الوطني. تبغى تبدا يومك بكاسة قهوة ولا شاي؟ تفضل القهوة اخضر موجود. تقدرون تتجهزون لليوم الوطني من ذحين، وما عليكم ترون نون يوصلون مرة بسرعة ان شاء الله اليوم الوطني واغراضك عندك. ومو بس كذا، ترون في عروض نهاية الشهر من 27 سبتمبر الى 30 سبتمبر، راح تكون عروض قوية يعني. استخدموا كودي BDR7 راح يخصم لكم الى مبلغ 75 ريال على منتجات نون اكسبريس. اطلبوا وما عليكم، الاغراض راح توصلكم بسرعة. شيكوا على كل الروابط في الوصف. وبس الله يحفظ مملكتنا العزيزة، وكل عام والمملكة وشعبها بخير. ويلا خليكم مع الفيديو. يلا يا جماعة، أول قصة يقول لك مرة صاحبتي طلبت مني أشرح لها شيء في مادة هي مو فاهمته، وكان قبل الاختبار النهائي بدقايق. اوه ماي جاد يا التوتر. طبعا قعدت أشرح وأتفلسف، ولما خلصت كانت قاعدة جنبنا طالبة ماجستير وقالت لي ترى شرحك كله خطأ. جي وقبل الاختبار بشوية ودخلنا الاختبار وجبنا العيد، واحس صاحبتي ندمت انها سألتني. اوه ماي جاد والله احراج. يعني انت ينطبق عليك المثل اللي يقول لك جيت يا عبد المعين تعين، جينا لقيناك يا عبد المعين تنعان. زمان يوم كنت في المدرسة سألنا الأستاذ وش تبون تصيروا لما تكبروا، ويوم جاء دوري قلت بصير عامل بلدية. سألني ليش؟ قلت عشان اتعلق في الشاحنة. اوه ماي جاد يا اخي والله الاطفال براءة من جد، والله كان حلمي اني اتعلق. سلام عليكم، هذه قصة محرجة صارت لي. من القصة من CJ فرع السعودية. والنعم والله والنعم يا CJ. مرة كنت رايح سوق بندة زمان مع أهلي، وأنا كنت ماسك العربية اللي فيها الأغراض. قاعد أمسك العربية وفجأة كذا في بالي كان ودي أفحط فيها. شوية كذا مسكت معي إلا أفحط في العربية، وقعدت أفحط في العربية حقت السوق إلا أصقع لواحد طلع فجأة بوجهي. يا ويلي كمية الإحراج ما أقدر أنساها. وقال ولد وش فيك؟ كان معصب. قال لي أعمى أنت ما تشوف؟ وأنا شغلت سبرنت في العربية ورحت لأهلي ولا كأنه صار شيء. العبرة من القصة لا حد يفحط بعربية السوق ولا بيصير لك مثل ما صار لي. يعني شوف، وكلنا جربنا هذا الشيء، حتى بس تبلع لك زيادة تبطل. اوه ماي جاد يا جماعة، رجعنا مع قصة IDRX جيمر. هذه السالفة قبل سالفة البنطلون اللي في الحلقة اللي قبل. مرة من المرات كانت القصة طويلة. مرة من المرات كان عندي حصة رياضة، رحت للحمام عشان أبدل ملابسي، وحطيت الشنطة بالزاوية، وطلعت الملابس وصرت ألبس الملابس اللي كنت لابسهم. حطيتهم في الشنطة إلا أسمع صوت إنذار قوي قدام باب الحمام. أنا خفت، وفجأة الطلاب والعمال اللي يشتغلون بقاعة الرياضة صاروا يدقوا الباب عليا. أوه ماي جاد حماس. انا على طول لبست الجزمه وشلت الشنطه وطلعت لبرا، الا الاقي نص طلاب صفي واقفين قدام الباب، ومنهم العمال اللي يشتغلون بقاعه الرياضه. بعدها واحد من العمال دخل الحمام وضغط زر صغير. انا طالعت الا الاقي الزر كان موجود ورا الشنطه، وانا ما كنت شايفه لانه كان مره صغير. كان صوت الانذار عالي مره، بس اللي كانوا متكين بصاله الرياضه ما سمعوا. اوه ماي جاد، يعني لما قلب الشنطه زر الانذار اشتغل. واحد من العمال صار يهزئ فيني قدام الطلاب، وانا مو عارف ايش قاعد يقول لان حرفيا كنت جديد بالسويد، وحتى صار يحاول يكلمني بالانجليزي بحسبني ماجستير بالانجليزي. بعدها اخذني انا وصفي وراح للصاله، وصار يكلم الاستاذ عني وصار يأشر علي، والطلاب اللي عارفين السالفه صاروا يقولون لباقي الطلاب، وانا منحرج مسوي نفسي مو فاهم ايش صار. لما خلصت الحصه قال الاستاذ الكل يروح الا داوود. جي قلت خلاص رسبت في الماده. اخذني للحمام وصار
أشر على الزر إني ما أضغطه المرة الجاية. بعدين مسكت الشنطة وحطيتها جنب الزر، وبعدها فهم إني مو قاصد. أوه ماي جاد، بالإشارة يشرح له. بس أنا عندي سؤال، إيش اللي قاعد يسوي زر الإنذار جوا الحمام؟ والله هذا السؤال اللي أنا أبغى أسأله برضو. إيش فيه؟ يعني ما شاء الله عليك في كل حلقة طالع لنا بمصيبة جديدة. الله يهدك، فشلتنا. أنا مرة من المرات حطيت جوالي تحت المخدة علشان يصور أحلامي. أنا وأبوي كنا راجعين من المدينة المنورة، ووقفنا في محطة اسمها بترول معروفة، عشان أبوي كان يبغى يشتري قهوة من تيم هورتنز، وأنا كنت جالس في السيارة. كان عندي البطانية وكنت أبغى أغطي القزاز عشان الشمس ما يضربني. طلعت من السيارة عشان أقفل الباب عشان البطانية تلصق في باب السيارة. الله على الذكاء، يعني طلع حط البطانية عشان يغطي. فهمتم؟ واو على الغباء. ألو. طيب اول ما قفلت الباب دوبي اكتشف ان المفتاح جوا السيارة، والسيارة مشغولة، يعني شغالة. مسكت راسي ودخلت التيم هورتز عشان اقول لابوي اني قفلت السيارة بالغلط. ابوي على طول خرج الكافيه وشاف اكبر غلطة سويتها في حياتي. اكيد ابوي عصب، والحمد لله لقينا احد يساعدنا نفتح الباب. اوكي الحمد لله رجعنا لجدة. والله القصة ممتازة وفيها اكشن، هذا لانه قال ان شاء الله تعجبك القصة. هو شوف الفكرة ذكية بس التطبيق سيء، هو هذه المشكلة. بس لما كان عمري حوالي 5 سنين كان عندي سلحفاة أليفة ومربيها، وشفتها في التلفزيون سلاحف تسبح، وحقتي لا، قلت يمكن حقتي تطير. لا إله إلا الله. فبحثت في جوجل هل السلاحف تطير؟ وانا كنت شوية ما اقرا زين، دخلت كم موقع وقريت. المهم طلعت الدور الثاني واخذت السلحفاة واوقف جنب الدرج واقول لها طيري طيري يا سلحفاة، واتركها ولا تطيح تحت. بس الحمد لله جهزت سطل مويه عشان الاحتياط. حسبتها جديد. مرة كنت بالسوق وجاء واحد ضربني، حسباله اني ابنه. اوه ماي جاد. وبعدين سوى كأنه ما صار شيء. يا ربي، هذه القصة عكس القصص كلها الباقي اللي يقول لك رحت وضربت واحد طلع مو اللي أعرفه ذو انضرب. السلام عليكم، أنا مرمر وبدخل في القصة على طول. وأنا صغير كنت متعود أنا وأولاد خالتي نشتري كبريت وندخل بيوت مهجورة، وعلى أساس جو رعب مرة. واو عجبني الجو. ما كان معي إلا واحد من أولاد خالتي، اشترينا كبريت واحد بس ودخلنا بيت خالي، باقي ما اكتمل. المهم قررنا نطلع للسطح وقعدنا نشغل كبريت على أكياس اسمنت، بس ما اشتغلت لأنها ابتلت من المطر. وقعدنا نحاول حتى خلص مننا الكبريت، وما حسبنا حساب النزلة. ويوم جينا بننزل وكان البيت داخل ظلام، إلا نسمع صوت كأنه واحد قاعد يهز علبة كبريت صغيرة. قعدنا 5 دقايق نستوعب الموقف واحنا متجمدين باماكننا من الخوف، الا تجيني لحظة شجاعة وقلت لولد خالتي يلا ننزل جري ونطلع بسرعة. المهم ربي ستر علينا ونزلنا بدون ما نشوف شيء او نتأذى. يوم طلعنا من البيت وقف الصوت، ومن بعدها تبنا اننا ندخل اماكن مظلمة مرة ثانية. وبس هذا الدرس اللي تعلمناه. يا جماعة من تتوقعون اللي كان حرك الكبريت؟ ما ادري ليش عندي احساس انه الكبريت حقهم كان بقى فيه حبه يحسبونه خلص، حطوه في جيبهم فهم يمشون يطلع الصوت. فهمتهم؟ السلام عليكم. السالفه لها 7 أو 8 سنوات. كنا في رمضان انا واخوي الكبير، عطشت خذيت مويه او ماء. ايش ندري. المهم وتخبيت ورا الباب حق غرفتي، وشافني اخوي الكبير وشافني وضربني، والمويه انكبت وتعب وعطش. وبعدها بكم دقيقة جاء قال لي ايش رأيك ناخذ مويه باردة؟ تحمست ورحنا المطبخ، قال اخوي غطي علي لين اشرب. قلت تمام. المهم اشوف الباب حق غرفة امي انفتح واهرب غرفتي، واخوي اول ما شاف امي سوى نفسه غبي كان يحطها فيا. والمهم رحت اشوف اخوي وهو انجلدت معاه. في خطوبة أختي أبوي قال لي صب القهوة، وصبيت للضيوف، ووصلت حق أبو خطيب أختي وكبيت القهوة على رجله وانحرق. وأبوي غمز لي
ورحت المطبخ وهي صديت. يعني اكفاها على اي واحد، كفيت على ذا. مرة عام 2017 كنت مسافر بريطانيا، يوم كنا في الطيارة كانت الرحلة على جدة، بعدها كانت الى بريطانيا. فجأة انصدمت اول ما وصلنا بريطانيا لقينا شباب سعوديين. انا ما ادري، كنت احسب ما في سعودي هناك. يا ربي، هذا اللي يبغى يقول لنا انا رحت بريطانيا، رحت بريطانيا ما ادري انه مبروك مبروك خلاص. بص يا سيد، كنت في مرة جالس في الحديقة وكنت لابس سماعتي وجالس اسمع اغاني المفضلة، ففجأة حمامة زج عليا. الله يكرمكم، فجمت. جايب مناديل عشان امسح الوسخ. اول ما طلعت المناديل لقيت سرب حمام ماشي، وحصل اللي ما توقعت، واللي حصل ولا شيء. يعني قصدك انهم كلهم زجوا عليك بقى. هذا موقف محرج صار لي، كان عندي اختبار رياضيات وكان صعب مرة. بعد الاختبار قلت مستحيل اجيب حتى 10 من 20. واليوم اللي بعده الاستاذ قاعد يقول الدرجة، لما وصل عندي قال 20 من 20، وانا باعلى صوتي قلت له كذاب. اوه ماي جاد، الفصل كله ضحك حرفيا. الحمد لله انه كان طيب وما نقصني، والله ما الومك. صدمة، تخيل ما تتوقع حتى 10 20 تحصل. انا ترى مرة قد صار لي كذا موقف، امي قالت لي بحاجة وقلت له كذابة، وكان يعني خلاص كان مرح، ما كان في قناة بندرت اكس. في مرة كنت في المنصة في الاختبارات النهائية، وانا شفت واحد نفس اسمي بالضبط، وسألني كيف انت نفس اسمي بالضبط، وانا قلت له ابوك متزوج وحدة بالسر. ها؟ وتالي الولد قال لأمه، وما يحتاج اكمل اللي صار مع الاب. يعني طلع يا رجل هذه القصة كيس، يعني طلع انه على اساس اخوه من ابوه. ما ايش يصدق، ما يمشي. يا اخي مرة كنت في مستودع شركة ابوي، تمام؟ اوكي، المستودع كبير وللتخزين. المهم يا بندر، كنت لابس ثوب وجالس على كرسي في المستودع، وغمضت عيوني ومرتاح يا رجال، استكنان مع ريحة الكراتين وانتظر. الا فجأة فار داعس 200 يجي يتسلق رجلي. والله يكرمكم يدخل داخل الثوب، وصل الين فخذي. وات اوه ماي جاد، وانا اول ما استوعبت شهقت وانتفضت يا ولد، نفضه صار فيها الفار مترين قدام. اوه ماي جاد، حتى احسن خفت يا رجال. اوكي بس شباب، وصلنا لنهايه الفيديو. اتمنى انكم استمتعتم بالقصص. زي ما قلت لكم، اذا كان حابين تدخلون الديسكورد حياكم الله، في فعاليات، في يعني اشياء كثيره، ويعني حياكم الله. ولا تنسون اللي هو مشترك اشترك، ولا تنسون اللايك، وان شاء الله نشوفكم في الفيديوهات الجايه. مع السلامه. سارعي للمجد والعلياء.